صديق توفت امه. ايه. صديق توفت امه ورحنا له للفاتحه، امه عمرها 140 سنة. زين. واحنا قاعدين، انا جماعة يمي اصدقاء اثنين، ها اجى إيه. واحد السلام عليكم، قلنا له عليكم السلام، قبل لا يقعد وهو يمشي قال رحم الله والديه من قرأ سورة الفاتحة. زين. يبين الاخ يشتغل على خط السريع. ايه. ايه. فخلص الفاتحة ما شنو، قعد يمي بالصدفة سالني قال لي حجي شنو سبب وفاه المرحومة؟ زين هي عمرها 140 سنة. زين. شجاوبه؟ إيه. قلت له والله ولاده بكر وتوفت. ايه. خطايا بعد شابه حتى ما بالغة عدل، صارت عندها ولاده وتوفت لانه بكر. صار بالفاتحة. الفاتحة قاموا كلهم على حيلهم يضحكون. اي اريد اسالكم 140 سنة، ها هي بنت عم الله، بنت خاله، ها يريدها فخر، ثاني لما ما يطلع المهدي يلا يموتها. من احترق روح امه وابوه على هالسؤال هذا.